التدخين ما يسبب الشخير، ولكنه يزيد من الشخير. من الشخير، اي نعم. يزيد من درجة الشخير، لأنه بالتدخين حيكون أيضا تضيق حيكون في التهاب مزمن أكيد بنتيجة النيكوتين والمواد الكيميائية اللي هي عدة مئات مواد كيميائية موجودة في التدخين، قد يسبب تضيق بالأنف والجيوب الأنفية وحساسية حسب تضيق، فزيد من الشخير لكنه ما سببه. بالنسبة لعملية المنظار، إجراء المنظار، راح نشوف بعد شوي تقرير كيفية إجراء منظار لمريض يعاني من مشكلة الشخير، فبتسوي له منظار وتشيك له مرة واحدة للحساسية والشخير. المنظار، تجهيز المريض، أول شيء هل هو مؤلم؟ هل هناك تجهيز معين ممكن نشرحه حق المريض قبل إجراء المنظار؟ بالتأكيد قبل ما ندخل منظار بالأنف نستعمل بعض الأدوية اللي هي توسع الأنف، وبنفس الوقت معاها سائل أو سبراي تخدير موضعي. بنج موضعي، نعم. بالضبط. اللي هو على سائل أو سبراي بخاخ. بخاخ، نعم. وكذلك بالنسبة لموسعات للأنف اللي هي تقلص الأوعية الدموية فتفتح الأنف، وينتظر المريض 5 إلى 10 دقيقة، بعدين نجي منظار حيكون من الأنف حتى نشوف اللحميات والأنف، وبعدين إلى خلف الأنف نزولا إلى البلعوم ونفحص الحنجرة والحبال الصوتية وعلى الحنجرة، ويعمل المريض حركة الشخير اللي تصير بالنوم. يعني أنت تقول له سوي حركة الشخير، يعني هو يقدر يسويها، يقدر يفتعلها، قصدي إن نخلي المريض يعمل شيء مشابه له، أنه يغلق أنفه. إيه؟ أنا أغلق الأنف وهو يغلق فمه ويأخذ نفسه فمه مغلوق، فهاي يسموها مولرز مانوفر، يعني الطريقة اللي سيميوليشن تو، كأنك أنت مشابه لحركة الشخير. الشخير. أوكي. فيسموها مولرز مانوفر. فهالطريقة حتعرفين من حيصير الشخير أي تضيق هذا يصير، حركة عضلات وخصوصا سقف الفم اللي هو تقريبا إلى حوالي 80% سبب الشخير، اللي يتمركز 80% يتمركز في سقف الفم. نعم. دكتور محمد، نبي نشوف مع بعض تقريرنا لهذا الأسبوع وكيفية إجراء المنظار لمريض يعاني من الشخير ويالك العيادة الخارجية، ومن بداية دخول المريض إلى العيادة وكيفية إعطاء البنج الموضعي، عشان بس نحب ننوه لكم أن فحص الشخير أو فحص المشكلة هذه ممكن ما يسبب لكم، طبعا في البداية يكون لها إحراج، بس ما نبيكم تنحرجون لأن لها علاج، وعلاج شيء بسيط في عيادات اليوم الواحد. خلينا نشوف مع بعض تقريرنا لهذا الأسبوع ولنا عودة مع الدكتور محمد.